Hi guys، اليوم رانا رايحين لولاية تلمسان وحبيت ندير لكم vlog. رحنا direct للمغارة، المغارة نتاع تلمسان كانت شابة بزاف. Alors كي خرجنا لقيت واحد الورد ريحته شابه بزاف عجبني، ما عرفتش. Après كانوا يبيعوه في porte-clés تو شابين بزاف، حنا شرينا منهم. دوكا رانا في الطريق باش نروحوا للشلال. وصلنا ليه وكان شباب بزاف، جا متخيلتوش كيما هكا بصح كان شباب. دوكا رانا رايحين نركبو في التليفيريك. Alors دوك وصلنا وشرينا maïs وشفنا هذا هنايا، شفنا هذه البحيرة عجبتنا بزاف ورحنا ال manège لعبنا شوي. Alors ما صورتلكمش كي رجعنا رحنا direct لل restaurant، بغينا ناكلو. restaurant هادي جاية عند دارنا. Alors كنا عيانين باش نطيبو، ما صورتلكمش كي كنا راجعين parce que التليفون كان مستوكي. Alors هنايا كلينا des sandwichs، رحنا للدار.